الخير عليكم. السلامة بلي بالناس قاع اللي يتبعوني ويجوا عندي، مرحبا بكم. سلام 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 سلام، واش راكم؟ لاباس عليكم؟ سلامة، ان شاء الله راكم قاع بخير. الجديد الجديد في لندن، الجديد كورة. Cheers، hello hello نورا، نورا، sorry نورا، مش نورا. مرحبا بك، السلامة، واش راكي؟ لاباس عليك؟ مرحبا بكم كاع، مرحبا بكم. واش راكي؟ لاباس عليك؟ I'm too. hello hello everyone، hello، مرحبا بكم كاع، ان شاء الله راكم كاع بخير، لاباس عليك. okay، مرحبا بك نورا، انت حساب نورا، مرحبا بك، شرفتيني. like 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 like. انت جيش من جيوش ولا كيف نورا؟ مرحبا بك، لاباس عليك؟ شكرا على ال like تاعك، شكرا شكرا، like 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 like، يعطيك الصحة. مرحبا بك، جيتي عندي مرة اللي فاتت واليوم وليتي، شكرا على الزيارة تاعك، يعطيك الصحة. واش راكي؟ لاباس عليك؟ سلامة لهم الفوق، ديروا لي البصمة، ديروا لي المنتدى ولا قدرتوا ولا عندكم منتدى، ومرحبا بكم. ما تخباوش تما، دخلوا دخلوا. نستنى ندير يومية فاطمة المتواضعة. مرحبا بك فاطمة، شحال هادي ما دخلتش عندك، ما دخلتي عندي ولا لا؟ مرحبا بك، صحيت على الزيارة تاعك، يعطيك الصحة. هيا فكرتيني انا تاني. تلاقينا واش من الحفل هذاك اللي تلاقينا فيه؟ شتك يا سيدي، البارح عند سيمو، لو البارح وقيلا عند سيمو اللي شتك تما. مفتاحة عندك. شكرا على الزيارة تاعك، انا عندك من زمان. ايه انا شافيه نهار دخلت عندك، كي درتي ال live، كي قلتي لي ما تخرجيش قعدي معايا، ومن بعد قعدت معاك. انا والله كنت برا وقعدت معاك، كل ما نقول لك نروح نخرج تقول لي قعدي مازال مازال. ومن بعد حبيتي تغلقي الحفل، قلتي لي لازم حتى ينقص ال on هذا باش نحبط، يخرجوا باش نحبط، ولا هكذا راهم الناس تما ما نقدرش. ومن بعد قعدت قعدت حتى خلصتي الحفل تاعك. بصح جاب لي ربي هذاك النهار برك اللي دخلت عندك، ما مانيش شافيه، بصح زرت قناة تاعك. شكرا لك بزاف، جزاك الله خير. كيف خلصتي الشرط الاول تاعك؟ خلصتي سوايع هادوك؟ أمينة ديزاد، مرحبا بك، سلام عليكم. مرحبا بك أمينة، على السلامة أمينة. تاني عندنا بزاف ما تلاقيناش. أمينة أمينة بدلتيها قناة، بدلتيها قناة، واسمو القناة تاعك؟ ولات قناة ولا حساب؟ راكي حساب أمينة. فاطمة مرحبا، تحياتي كابيل، تحياتي كابيل. باقي داخلة شوفي لي فيديوهات وحتى انتي نشوف لك، انا صادقة اقسم بالله. شكرا حاتم توتي. توتي السلام عليكم، مرحبا بك. امينة نور امينة ما قلت ليش ولا كي حساب ولا تلاقينا بصح. حاتم توتي مساء الخير للجميع. ايا قانا OK عاد تلاقينا déjà، بصح راني نشوف ما عندكش واسمو 196، عندك 196. كيف ما راكيش واسمو حاتم توني. انا حساب، مرحبا بك حاتم. باقي لي بزاف اختي، انا في الشرط الثاني، الشرط الثاني سوايع. حاتم توني ترحب بك الجنة بنت بلادي أمينة. شكرا توني. حاتم توتي مرحبا بك توتي. شكون اللي دخل تاني من قبل ما شفتوش؟ حاتم مرحبا بك. السلامة مستمر صعيبة لا يون subscribe لا يون يديكش من غوري حساب. ترحب بك الجنة، مرحبا بكم كاع. أمينة ديزاد حاتم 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 مرحبا بك حاتم، مرحبا ولا السلامة. شحال مازال لك فاطمة؟ مازال لك بزاف. أنا من باتنا. مرحبا بصحاب باتنا. حاتم أنا من العاصمة. أمينة من العاصمة. فاتي برادة سلام، سلام عليكم. سلام، مرحبا بك فاتي، أهلا بك، مرحبا بك. حاتم خير الناس. أمينة باتنا باتنا الشاوية شناوة تما ولا لا؟ الشاويين تاعنا. حفل موفق اختي العزيزة، شكرا، نعطيكم الصحة كاع الزيارة تاعكم عالطلات تاعكم، فرحتوني. يبارك في عمرك أمينة، شكرا. وعليكم السلام فاتي، مرحبا بك، مرحبا بكم كاع. اللي ما عندوش الآخر يدخل عنده ولا هي فاطمة هنا. فاطمة شحال مازال عندك سوايع؟ شحال وين راكي؟ هيا أنا من الشاوي، الشاوي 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 هبل. شكرا أمينة. فاتي مرحبا بك، يعيشك خويا حاتم. فاتي نورتي، قالك حاتم نورتي. شكرا أخي حاتم. منورين جميعا. اسم اسم من فاتي، اللي ما عندوش فاتي يدخل عندها. حاتم اعطي لها العصفور لفاتي، اعطي لها واحدة عصفور لفاطمة. شوف لك فيديو فيها نص ساعة تاع روحو روحو بحال مرجان، في نص ساعة تاعك فيديو هذا. شوف لك فيديو فيها نص ساعة تاع روحو لا مرجان. شوف لك فيديو فيه نصف ساعة تاع روحو بحال مرجان. ما فهمتهاش هادي. يلا اختي عني، يلا اختي عني. ترحب بك الجنة فاتي من حاتم. أمينة قبايل دخلت عند بنت العز بلوكتني. شكون هادي اللي بلوكاتك أمينة؟ بنت العز شكون هادي؟ مرحبا بكم من فاتي. يلا اختي 1000 وشي حاجة، قريب 1000 وشي حاجة. هيا الفوشي حاجة صافي كيف نص الطريق ونكمل سنتين باقي بعيدة والله. صافي كملتي عام هذاك على بها. تحياتي للجميع. اسم اسم حاتم. أمينة كاش ثلج. شكون اللي بلوكاتك أمينة؟ يا إما كنت شوفي دخلت واحد الحفل جالي برك واسمو إشعار من واحد هكذاك abonné عنده، ومن بعد دخلت الحفل تاعو، ومن بعد مسكين غير قعد هكذا يهدر يهدر حتى تعليقات هذوك اللي تاعو اللي دخلوا كاع واحد فيهم كان يفاصي في التعليقات هذاك هذوك. والله مسكين غاطني بالبزاف. واحد توال ما عطالو مفتاح ولا عنده مفتاح إداري كان يفاصيلو كاع التعليقات اللي يدخلوا عنده. ومن بعد هربت من هذاك الحفل، خفت. لا فيديو تاعك انتي شفتو شحال هذا فيه نص ساعة. هذاك اللي درتو تاع البلاد. حاتم ما عنديش الثلج، ما كاش ثلج. الثلج راهي في بالك في اسمه في السطيف وجرجرة. قريب نكمل، قريب نكمل العامين. انا السنة هذيك الاولى يعني ما كنتش حليت برك القناة هذه برك ماشي تاع الصح. ومن بعد كي جاز عليا عام دخلت هكذا شي حفلات تاع الناس، راهم عندنا البرد قوي، هي الثلج راهو في الجبال. وين بلاصة تاعك حاتم؟ حفل في المنتدى. يعطيك الصحة فاطمة، شكرا، يعطيك الصحة. ندير لك واسمو واحدة من ال liste تاعك ان شاء الله. هنا نبعث لك واسمو، نبعث لك message باللي راني ندير لك بديت ندير واسمو، بديت ندير كي نبدا ندير واسم مشاهده نبعث لك message. عجل ما نديروش بالتليفون تاعي، بهذا اللي عنده القناه نديرو بال PC. احمد الصان مرحبا بك. زول مرحبا يسك زول زول زول. بتنا فيها ثلج. OK، بتوفيق للجميع. اسم اسم مرحبا بك واحمد. فاتي عليكم السلام احمد. يا رب العالمين، استغفر الله واتوب اليه. من فاطمه. امين وعليكم السلام احمد، مرحبا. يا رب العالمين، كما قلت لك سمح لي ما عطيتلكش مفتاح. دخلت عندك البارح من عند كمال. علاه واسمه فاطمه، علاه ما تدخليش كمال يعاونك؟ ها puisque كي توصلي عامين هكذا صعيب، تولي صعيبة يعني ساعات يدخلوا ويخرجوا، صعب بزاف. فاتي الحمد لله يا رب العالمين، امين يا رب العالمين، ان شاء الله خير. صعب كي توصلي واسمو. انا بعد كيما قلت لك كي وصلت جوزت العام هذاك ما كنتش يعني رايحه، يعني ما كنتش ندير زعما القناه تاع الصح، زعما ماشي متهليه. ومن بعد كي بقاو لي هكذاك 6 شهور من ابريل، 6 شهور هكذاك، ومن بعد بديت واسمو نخدم عليها. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم بارك وزد وزيد في ذلك. حاتم أحمد، أنا في العمل، عندي واحد وقفة، دخلت نسلم. مرحبا بك، شكرا على الزيارة تاعك والبصمة تاعك. خلينا البصمة تاعك باش نشفاو عليها. وعليكم السلام أحمد كدير، مرحبا بك، زيارة مقبولة. نتلاقاو ان شاء الله في je suis conducteur de bus. OK، بالعقل همالا، بالعقل بالعقل، puisque راك تسوق همالا. يعطيك الصحة. مرة أخرى إن شاء الله، ولا درت انت حفل جاني إشعار نجوز عندك، ولا دير واسمو عروض، إن شاء الله نجوز عندك. مرحبا بكم كاع. كمال هو اللي عاوني في الشرط الأول، جزاه الله خير. كنت غادي نحيد القناة. إيه خلاص، دوكا بديتي كاع، حتى انايا مانيش حابة كاع نكمل كاع، بصح حبي قلت نكمل الشرط هذا الرابع ومن بعد نروح نحوس وين نحط راسي. عجل، لازم ديري droite à gauche باش واسمو باش تطلعي في واسمو صح صحي تاع like one like حا احمد، شكرا، مرحبا احمد. Like ام like دا، بالك راك تسوق، بالك like اسميس الالف like الكا. شكرا ودا، يعطيك الصحة على اللايكات تاعك. الياء المكسورة، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إيه بصح واسمو كما قلتي فاطمة، هادوك les abonnés problème. دوك كيفاه يكون يعاونك واحد في les abonnés، يكون عندك les abonnés، ومن بعد كي تجي للسوايع المشاهدات ما كاش. صافي، هادوك les abonnés غير زعما تعمري عينيك برك بيهم، ما راهمش رايحين يشاهدوا لك. احمد، التعاون فيه خير بين القنوات. إيه لا، ولا ما كاش اللي يعاون الاخر، ما كاش، صافي معناتها ما كاش مشاهده. ولا واحد يقول نفسي نفسي نفسي، انت ما تشاهديش ما واسمو مليح واسمو علاه قالوا لك مشاهدة، like والمنتدى، هادو واسمو والتعليق، هادو واحد اللي ما يديرهمش صافي معناتها ما كاش اللي يجي عنده، ما كاش اللي يزورو. شكرا موصول للأخ كمال، صراحة رجل صادق والله. إيه كمال يعني رجل رزين، والرجل عنده كلمة، خدمة تاعو نقية. الله يعمر دار كما قال لك حمد. بنكوجا جدافا، hi hi. والله ما بنكوجا يا هذه ما على باليش شكون هذه. احمد ماشي احمد السنة سماي سماي من انتي بنكاجا؟ ايه OK، hello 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 hello، مرحبا بك، مع السلامة. راحوا لي تعليقات. hi بنكاجا، هو حساب فاطمة اللي دخل عندي ودار المشاهدة مردودة له بكل صدق والأمان، والله شاهد. الله أكبر الله أكبر. شوفي، الناس ما على بالهمش زعما الشغل كي ديري انتيا مشاهدة ليه وزعما تدخلي الحفلات كيما درتي دوكا، درتي منتدى. انتيا ديري لي منتدى، انا ندير لك المنتدى، الاخرى ديرها دير المن لا non، décline. المنتدى هذاك مليح، مليح ليك ومليح الاخر. دوك انا دوك عندي واسمو ندخل القناة تاع واسمو تاع Fox Information، يفتح دايما. الحمد لله، يعني ملي دخلت عنده عندي اللي يدير لي واسمو المنتدى، يدير اسمه ال partage هذاك، يديروا لي partage، يديروا لي تعليق، يديروا لي like. وكي كل سمانه هكذا يوتيوب يبعث لي هاو واسمو عندي فيديوهات، يوتيوب يدير لي recommendation، ما على نسيت واسمها بالعربيه. شكرا احمد، يعطيك الصحه. في امان الله، يعطيك الصحه، شكرا على الزياره، شكرا على المنتدى. نزور قناتك وندير لك واسمو المشاهدات، حتى انت نشوف ال liste تاعك ندير لك. كمال عزيز عليا، الله يجازيه بخير. كي دخلت عنده اخي احمد هو يكمل لي الشرط الاول بلا طمع. like like like، شكرا like. ايه بصح هو يدير شغله، يعطي لك واسمو مشاركين هادوك. احسن كمال في العالم والله العظيم، رجل طيب. بس صح. حكي ماروكو ماروكي، اهلين، مرحبا بك الزول، مرحبا مرحبا بك. تحياتي للجميع. اسم اسم اهلين حكيم، مرحبا بك. اي واحد ندخل عنده نعمل منتدى. شكرا. ان شاء الله يرجعوا لك واسمو حتى هما يديروا لك المنتدى. مليح باش يدخلوا الاخرين وما même ولا يوتيوب واسمو كي يشوف زعما واحد يبارطاجي لك في الفيديوهات تاعك، يديروا يديروا like et tout، يديروا لك يحط لك واسمو فيديوهات تاعك في recommendation. نسيت واسمها كيما يقولوا لها بالعربيه، يا ربي نسيتها انا والله. ولا يبعث لي يوتيوب واسمو يا سيدي ربي recommendation نسيتها. فاطمة قالت لك مرحبا حكيم. شكرا اختي فاطمة. شكرا. يقول لي recommendation كيف بالعربية؟ يا ويلي يا ويلي. اللي يحب يدخل واسمو ال Fox Information يشوف الطريقة اللي راهو يخدم بها، انا عجبتني. شكرا اختي فاطمة. هذه هي. شوفي الناس مهم. دخلوها كامل البارح فتح، ما على باليش ولا يفتح اليوم. كما قلتي كمال عاونك، بصح لازم تخدمي، لازم فيديوهات. قالوا لكم moins زوج فيديوهات في السمانة، وال short video لازم زوج ثلاثة أربعة ملاح. هو دار شغلو والباقي علينا. كما قلتي كامل عاون بزاف الناس. البارح وقيلا قال لك انا درت له، انا درت لكم الساس نتوما كملوا. حنا دوكا ما لقيناش الياجور وال ciment راهو غالي. رانا فنيانين، ما قدرناش نكملو. انا لازم نكمل ال dalle تاعي puisque درت دار لي لساس واسمو. انا طلعت الحيوط دوك، راني حابه نكمل ندير ال dalle. دوم السيدة ماسيكا مزيكا ok انتيميستا. Hello my friend, thank you for sharing, thank you for coming to welcome. Dom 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 Dom, how are you? I saw your اسمي سكنت وركا your channel, singer, yeah, from Brazil or Spain. Welcome Dom, nice to see you in my life. ما شاء الله. Thank you for coming to my live. You're from Brazil or from Spain? Let's see. Alexander Cordida Alcida. إيناس أم إيناس، مرحبا بك يا إيناس، عسلامة. هذه جديدة عندي، دخلت عندك ودرت لك مشاهدة. البارح، البارح. مرحبا بكم، مرحبا، عسلامة. البارح في الحفل تاع كمال اللي دخلت عندك. سلام، مرحبا بك، يعطيك الصحة على الزيارة تاعك. فاتي براندا راكي مازال كي هنا. دخلوا الإناث ولا ما عندكمش إناث؟ فاطمة دخلي عند إناث، دخلوا لبعضكم اللي ما عندهاش. أنا دخلت عندها البارح، وأحمد تاني دخلت عنده البارح في حفل تاع كمال. ربي يخليك يا حبيبتي، الله يخطيك، شكرا، يعطيك الصحة انتيا، جزاك الله خير. مرحبا بكم كاع، شكرا لكم، منورين جميعا. اسم اسم بنورك حبيبتي، مرحبا بك إيناس. أنا رديت لك الأمانة. آخ شغل كما يقول والله، يعني ما صح الواحد يرد، بصح ماشي انا نشوف شي قنوات يدخلوا يقولوا يكتبوا لك ردي الامانه، ردي الامانه. يا ويلي يا ويلي، ماشي هكذاك، انا ما نحبش هكذاك. نشوف انا ليه فوسبو كي نقرا التعليق، surtout كي تكون جديده ما عقلتهاش، نشوف القناه تاعها ولا لقيت ما درت لهاش abonner ندير لها déjà، ولا بطيتي déjà يوم ولا يومين déjà خير. au moins يويو ما يفيقش بينا puisque انا مافيا. ايه اما هي تدخل دوك، انتيا تولي تدخلي عندها يفيق لك، وال same time ما تشوفيش، واسمو الفيديو هذاك، ومن بعد، ينحيها لك. والله العظيم بغيت نحديها واللي تعرفت على الناس ووالفت الناس اللي بحالكم. ايه صح، ما خديتش لي بكم. صح صح، surtout كي تولفي ديري لايفات حفلات هادو، ومن بعد تولي تقصري مع الناس، مو خلاص والفنا. ربي يخليك يا حبيبتي، الهلا الهلا يخطيك. فاتي غادي تحضري معايا في العرض عرس مكسيكي. حكي. دير عرض، وقتاش دير؟ دير عرض وقتاش العرض تاعك؟ ان شاء الله اخي حكيم نوجد تكشيطة مغربية. دوك تفكرت شكون حاكم، لا راهو في المكسيك. نص صح يا حبيبتي، فعلا. وقتاش العرض تاعك حاكم؟ او يضحك. الله يوفقنا جميعا يا رب العالمين. غير وجدي راسك اختي فاتح، صافي لازم حتى انا نوجد راسي. انا وين كاين العرس راني تما، غير العرس اللي ما يخطيونيش. نحب العرس والله. ما من قبل الكوفيد ما دخلت حتى عرس. من قبل الكوفيد ما كاش الناس حبسوا ما يتزوجوش. وليت ولي زعما دار العرس يديرها هكذا، يقعد هكذا شهرين 3 شهور يدير la date ويجوز العرس وحده. وحنا هنا في الغربة ما تقدريش، ما نقدرش نروحو، ماشي برك هكذا. وكان زعما العرس في الصيف ولا في الربيع، في vacances هذاك تاع الدراري 2 سمانات تقدري تحبطيه. بصح واحد يدير لك العرس باش تحبطي منا البلاد على يومين 3 ايام ولا سمانة، ولا ال billet غالي ما قدرناش عليه. اما لا نجي حاكم هم انت العرس تاعك بلا الفيزا. حفل موفق من فاطمة ان شاء الله. حاكم مرحبا بالجميع، دخلوا لبعضكم يدوم التواصل ان شاء الله. فاطمة مع السلامة. فاطمة هاكي رايحة، ما انا موجودة. تكشيطة. هاي هاي. انت حبيبتي مغربية ولا جزائرية؟ انا قبايلية من الجزائر، لكن خصني شعبي باش نشطح. لا لا لا، شعبي هذاك باش نريح روحي، ماشي شعب انايا شعبي من بعد في la fin دقيقة. مرحبا 80 بكم كاملين. 80 ما كاش 80 هنا يا ويلي. غير واحد. صحاب بحالي بحالك لازم في البلاد. اخي عاد تفتح الحفل. شكون يفتح الحفل؟ فاتي أجزاء واحد اليوم واحد غدوة. أجزاء واحد اليوم واحد غدوة. حنا خاوة خاوة. تبارك الله عليك وتبارك الله على الجميع، يعطيكم الصحة. وقتاش العرض تاعك حاكم؟ وقتاش العرس وقتاش العرض؟ فاتحة ديريني مريتيشي مريتيشي. شكون هذا مرتيشي؟ تضحك. مرياتشي مرياتشي. إنس حنا خاوة خاوة. عندي صاحبتي من الجزائر. هلا انت إنس من المغرب؟ حكيم خوات خاوة خاوة. ما بيانتنا عداوة. حكيم أخي شعبي هو اللي كبر. كي برد قلبك. ايه واسمها نعيمة الجزائرية ولا انا نشطح في بالاغاني تاع هذا ماشي واسمو تاكفارينس معروف، علاوة محمد علاوة، ربح اسماء، ربح اسماء، شكون واحد اخر. مرحبا اختي فاتي الحاكم. اغاني لي واسمو اللي تشطح، اغاني الشاوية. كاين حاجة اللي تشطح قاع نحبها. ومن بعد هادوك التقال هادوك ومن بعد كي نعيا ولا حبوا يحطوها. راني تاع المغرب تاعي تاع تاني هايلين يعجبوني. انا نسمع كلش. حكيم صافي، انت عايش في المكسيك؟ كيف الحالة تما؟ مازال عندكم الصيف؟ راكو تصيفوا ولا الشتاء عندكم؟ واي صيف صيف. حكيم مرحبا بكم جميعا. بديت ال party يا لا يا حكيم، يحل لنا ال party دوك، يدير لنا party موا ما كاش العراس موا نجيو عندك sans visa مكسيك. مرحبا مرحبا لي طل. الحمد لله اختي، دابا الشتا والبرد كيف كيف كيما حنا. حنا نسم هنا صباح كي نوضو نلقاو طوموبيلات بيوضة. ما تقدرش تحل même pas الباب. هيا حطونا طلعونا بالتعليقات اللي هم الفوق يسمعوا. أين أنتم؟ من أنتم؟ مرحبا بكم. السلامة، مرحبا بكم كاع. هاو يطلع ويحبط، يطلع ويحبط. مرحبا بكم، مع السلامة. زلف اللاون فاتي منورين جميعا. اسم اسم هو العداد يطلع ويحبط. هاو حبط دوك نولي كيما شيماء. منورين جميعا بنوركم، مرحبا بكم. مكسيك فيزا اختي، الجزائر والمغرب بالفيزا. لا، انا نجي المكسيك المكسيك بلا فيزا. انا عندي الحمر نروح وين نحب. ولا دير العرس غدوه نجي غنشري برك البي تاعي. فاتي هاي مرحبا بكم كاع. هيا باش ما عندكم ما تقولوا. مرحبا بك اختي، على راس العين. شكرا. شفت وحدة دارت واحد فيديو في المكسيك، كاين بلاصة عندكم تما عندهم حنوشة بزاف، صح؟ حنوشة إيزرمان. كاينة هادي، قالت هي اسم تاع بلاصة، ما انا ما شفيتش عليها puisque ما نعرفش مكسيك صافي ما آه. نشوف واسمه. مجدة تولم قريب تحل. مجدة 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 مجدة. مكسيك كبيرة أختي، ولاية أكبر دول 24. باش نقولو فيها جميع الحيوانات. bien sûr كاين حتى الجزائر عندها بزاف الحيوانات، كاين كل الحيوانات ولا لا؟ الحيوانات كيما حنا كيف كيف. فاتي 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 فاتي، راكي هنا ياك؟ راكي هنا فاتي؟ normalement راكي هنا، ما شاء الله عليك الشورت ما شاء الله. راني نشوف في القناة تاعك فاتي، يا normalement راكي هنا. كتبي برك التعليق باش نهدر، ما نخليها، مانيش حابة نخليها عندي. عندي كلام أقوله لك، من فضلك اكتبي التعليق. فاتي are you here؟ Are you here؟ Where are you فاتي؟ حكيم فيما مشيتي اختي، خلقهم الله في اي مكان. والله كاين كل مكان. هاي فاتي عزيزتي فاتي، أين هي؟ ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. راكي هنا فاتي ولا لا؟ اكتبي بالتعليق، أريد أن أقول شيئا. 1 2 3. العداد يطلع ويحبط، يطلع ويحبط، يولي للنص. يا ويلي يا ويلي. فاتي حابة نقول لك حاجة ولا كي تسمعي اكتبي. حيوانات partout. OK جيب لي ربي فاتي خرجت ولا هي تسمع ولا هي تفطر تتعشى. راهي قريب 9 عندكم، احنا قريب 8. شحال عندكم الساعة في المكسيك؟ شحال الساعة؟ مرحبا بك شهاب يلي سنت مورت الزول مرحبا يسك حسند شويت مورت حسند شويت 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 الزول مرحبا يسك العسلامة السلامة العسلامة مرحبا بوين ديوسان. أقلق أقلع ذا هم ختي شيهاب ça va لاباس عليك؟ لاباس ça va ça va. أتند الوحدة تاع الصباح، الوحدة نص صباح مازال دازال 1:55. مكيني ذا شاوي اسم السلاي الشاوي ثبارك. إلا شيني موا تطفض اسمي ça va ون و أو ça va وتما. الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله. مثل اللي بخير، la famille بخير، يعطيك الصحة. أف بيت ظل في الليل تنمرث تنمرث تنمرث. كشتا في باتنا. قالوا لنا بدات الشتا. حكيم كي تكلمي بالشلحة. نتكلم بالقبايلية، كاين يهضر قبايليت شيها بيهضر تشاويت شيني ذا الواقع. الحكيم الشاوي من المغرب. شتك كي تهدر شنو الشاوي نكيني ذارو وذرار دراود بوذرار مس بوذرار كيف كيف كليكاب دراود بوذرار زدغا دي خنشلة. دي خنشلة نايمة. كاين زاري تيزي وزو تيزي وزو نروح قبالة. أمازيغ اختي بحالنا في المغرب. ايه عاد شفت الفيديو تاعك كي كنت تهدر، على بالي بلي راك الشاوي. ما واسمو احمد هذاك اللي خرج من قبل تاني شاوي من المغرب. وانا عندي بزاف واسنو ندخل بزاف الشاويين تاع المغرب وتاع البلاد تاعنا تاني، ندخل بزاف عندهم. حبيت نجمعهم كاع وين كاين امازيغ كاع دخلت عندهم. It's connecting. حطيت الواي فاي تاعي بحالنا في المغرب. ايه مازال كاع واسمو كاين كلمات كاع يعني يتشابهوا بيناتنا. التشابه عندهم واحد اللغات زوين، انا كي تعجبني. شابين كاع اللغات واللهجات وكاع كل واحد كيف يهدر، وتقعد لغة أمازيغية تاع المغرب العربي وحدة، كل واحد كيف يهدرها مليحة، كل وحدة عندها السر تاعها. كنت في بوخالفة ياي مع أخت معتوب الناس، ربي يرحمه، الله يرحمه ويوسع عليه، يرحم ربي. معطوب الناس سكتيني تغريب تغريب كذا يقول تمس معطوب الناس. مرحبا يسم مالك ويزين الزول، مرحبا يسم الزول في اللون كنت قر مالك مالك ذا نتيزي وزو. مي كنت نسكن في أزمور أو مريم ثرميثين بوغني، نعرفهم كاع هادو. أزمور ومريم، أزمور ومريم ثرميثين بوغني. أتفض مالك تسنى أزمور ومريم. اسمها كيش في غاس مش والله أزمور ومريم. الجهة تيرميثين، يا جهة تاع تيرميثين. شكرا لك حبيبتي، لا شكرا على واجب. ملكة كنت تقرا الدروة. OK. ملكة معطوب لا تقارق شهاب ولا شنو الدروة وقيلا تخدم ماضي دماغ. صح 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 صح. أزمور ومريم، أزمور ومريم، أزمور ومريم، الفوق ترميتين ولا لتحت؟ حكيم ما شاء الله أختي، الحمد لله على نعمة الإسلام، شرفنا رسول الله عليه أفضل الصلاة والسلام بالقرآن الكريم وباللغة العربية. أزمور ومريم، والله نسيت واش من جهة exactly. أما تلميذين نعرفها. هذه هي. مازالك كمالك مالك مالك لا بس كي تسيلي مالك. صح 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 صح. شفتي العربية شحال صعيبة؟ ماشي صعيبة علينا، صعيبة في المدرسة، برا نقدر نسلكو راسنا. العربية ها مالك تضحك. ça va مالك، ولي انت مسوية سوايع. ميرابو طريق بوغني بعيدة 12 كيلومتر. اي بصح ما تروح تسياكي Alger شوية إلها اموت profiter ضد تسعوض ال like تسعوض partage شوية قد المشاهدات نيوكليكاب. ايوا تخدم ضا اسميس العروض، ماليه ملكة ماشي مليح. واش ماشي شو ماشي مليح؟ على ما ديريش عروض انت غير ترمي برك الفيديو تاعك. ابو شهاب مالك يهدر غير العربية. لا ماشي مالك، مرا هادي تقبلت انت زيوزو. مالك مالك كغيل ذا حداي يمكن اسمها كاين مضيغة مالكة نعم مالك مالك ذا حداي هذا مليح هذا. اسمي مالك نعم ملكة مالك ذي اسم بوحداي مالك ويزين بيربير normalement مالك ذا حداي مالك ايه مالك ذا حداي بصح وين دي تقدم انت تنطوط وجياب اقرا نقرا وقد بريد اقرا نغير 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 وقبعد وبريد قبعد وبريد وزيغة في مالك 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 ايه mais مالك نظام مالك باللي ذا حداي normalement اسم بوحداي اسم تاع الولاد كانوا غير يبعد وبريد. Non ما تروح اسمي ساكن تورا سق الجزائر تفقد برج ملايين وبعد ميرابو إيمان باش تعدي تروح ضافوني مزال غا ما إلا وبريد نظن نسي يتعدينا بوغني mais نكفريد تسنى غدا بريد تيزي وزو بريد سق ميرابو تروح ضافوني. شفتي حتى العربية كتبت مالك إيه voilà ضيه صافي ذا حداي دوك دوك انت يا مالك فريها لنا ولا كيمرا كتبيها ملكة ولا القناة تاعك تاع خوك تاع مالك صافي خليها مالك وخلاص. تقشيش مالك تقشيش مالك ايه تقشيش مالك ماشي مالك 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 صافي حبيتي تقولي زعما مالك بالعربية مالك يا اختي المصريين قارناك مالك يا حبيبتي انت عاوزة ايه؟ ملاك هذا الحاكم لقاها ملاك ملاك OK مالك ايه ملا هكذا كيما كتبها واسمو حاكم ملاك. الدصر. نعم ملاك OK صافي الملائكة تكميني. المهم امرأة عربية. ها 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 ماشي عربية هذه قبائلية ملاك ملاك قبائلية ملاك OK خلاص دوك فهمتها مالا ملاك يمكن قرغم مالك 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 زاد مالك الملايكات استقبلت الملايكات الملكي الملايكة non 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 خطير ماشي الملايكات oui كان ويانا كفايه حقا كوزينتني تخدم ما كنا كفانا متا كوزينتني عربية مكسورة المهم تلبس طنورة. والله ملاك من وين انت اختي؟ ملاك من ولا من تيزي وزو من ولاية تيزي وزو من الجزائر ولاية تيزي وزو. كيف كوزينتني ملاك؟ حكيم ملك ولها مازال يا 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 شحال حمل غارة كان اسمو قولا تبدام تاكوزينت وتبدام la douche. ايوا تكملنا تاكوزينت قبل باش نروحنا la douche. هالسعي هالسعي الشبوف طويل. السعي شبوب طويل اشبوب ويسن ما غتزي في زريغ والله. ايه نكا نكا كا والله c'est dérangement بزاف بزاف surtout تا كوزين. بقى تكفون كوزين تني الشغل نسن ومن بعد روحنا la douche موا تصار تحفظ تغلق تبورت الكوزين تتسبض في ماني ما تخلص الشغل. ثورا كان قيمنا الدوير عندنا سميتها تصبيض يكود السن ودي بيدان با ومانا ودوا كودوا يما. اشنو بغيتي تقصد اخ غربي؟ اللغة العربية كي تاكل الشحط الشحط كي تاكل الشحط امش حاض تروي ترويل والله. اها والله زريع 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 عدات فلاس ذاكي عدات فلاس بابا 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 بابا. تفض سيقد الصباح مي فغني خدامني عاود سيقد هاداك الشي من الصباح في كاسنا القهوة ومن بعد سبد الفطور في كاسنا الفطور ما نسياد الحوال ما نعجل شوية نيسن القهوة إيمان مي فغني ما نعدى 9 ديال يخوامني غباري تيخير بابا ربي إلي يكون كنت تروي في البروي تروي في البروي قومد. يعني ما صوتنا كينا ما انا مدينين يبوس تسنارة يبوس ثاني يهجر يبوس يهوي ثمطوطي سار الطبيب نخاطي نسقيم والله والله والله. الحمام كامل يكمل. okay ندها يعني ثورا normalement كلام كوزينين تورا كاتا وين تنتي توجد انتي تو سعيا خلال الخدمة ماشي مزيك la faïence تضيتو ثورا الحوايج وين تنتي خمجان تاع تسقط كان مو بوطاجيني وكل. التليفون طويل. تحياتي لك اختي، الله يسهل امرك ويعاونك على الغرب ديما خوا خوا. الغرب اش الغرب هذه؟ الغربة حبيت تقول الغربة وين؟ هاروي هبراوي ثروي ثبروي متى حقرب حقر حقرد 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 ثروي ثبروي يقوم يظهر يخفيس. ثروي ثبروي يقوم يظهر يخفيس. ثروي ثبروي يقول عقل بابيس. okay oui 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 أو ما تولاش إذا شو تتولى ما تولاش ما تولاش ولاش. حاكم شكرا ولا مازالك هنا؟ قلت وقيل تحية الله يسهل امرك ويعاونك. شكرا حاكم على الدخلة تاعك والقعدة تاعك، يعطيك الصحة. merci beaucoup حكيم، ميرسي. تنمر تنمر تنمر. حاكم حاكم ماذا يقول؟ هكا. هكا يعطيكم الصحة على الدخلة تاعكم. أن الرز ولا نخنو. OK صح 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 صح، الرز ولا نخنو. ان شاء الله نفكر بالقوة الجهد الزمارت، غنبدا في دارنا، غنكمل عند جاني مزورة. هكا وكنا تان 3 degrés داكي. كون مازال غنبداو غرول. لا توكني لا جالس داك ها 3 degrés سكتنا في جالس وين في طاكسي نقلقاها. سخانة. شحال غرون مالك ملاك؟ 10 ثوراكا dix dix تمديت ياك، ماشي ماشي الصباح. الصباح تاخذ الزلة تاخذ كثار. وكني ثواتن طروا مع الصبح، الصباح تو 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 تور. إذا OK مرحبا يسم سي ولا سكاني كمان. OK نرجع. لا تيك السمانة كيك خدمة غير les vidéos نين ال PC فرجة فن ما نفرج غير اش علاقتك انا يلحو تفهم ضامك. هم دارنا ان شاء الله السمانة ياك اما نوم هم دواليغ شوية ذا. شكرا لك يا حبيبتي، اعطيك الصحة ولاد كميني وثنميرت ميت كشماض. هكا normalement اكون جات وراكا puisque بيدار بالك ميد يقيمن يعني نفغان اسمي سكن توراكا من يروح شهاب يروح حكيم يروح. تنميرتي هي ملك، ملك تنميرتي مالا اثيك ان شاء الله. normalement هكا ما تصفى كتساوي غير شاكي برا اسميس فتحة هكا خدمة الحفلة كينو الأربعة لوناكي الجمعة اسميس ثمديث دقيض جوهلا وكنت 8:30 كون ويد 9:30. يقوس الحد ذا جوهنا 4 الساعة نون. هيا متغي هكا وحدك برا فتحة هكا هذا نقصر شي طاح سيتو هكا همالا ثنميرت ثيكتير ان شاء الله تنجا همالا هذا ان شاء الله نملى الفوكس information. okay هاي بسلامة صح.